الانيم ديالنا كيبدا مع هاد خوتنا كانوا كيحسبوا الذهب ديالهم، شاف واحد ال bateau صغير، قالوا شكون هنايا؟ كانت مولات الشعر الليموني تمايا. كان قال لها مالك؟ قال لها راه خطفوني. قال لها بصح؟ قال لها عاونتوني ناخذوا مع الذهب. جمعوا الذهب كلشي، مشى هبط ال bateau ديالها الصغير، حلوه، طلعت واحد المونيكا كتشطح قدامهم، كلشي تصدم. مولات الشعر الليموني ركبت ال bateau اللي فيه الذهب ديال بصح، قالت لهم تقولبتو، عندكم واحد العاصفة جاية، عندك يغرق ال bateau. كانت الشتا مجهدة، ال bateau طاح. قالت لهم يلا سيروا غرقوا في وادكم. ال bateau غرق. لوفي كان هنايا هو زورو في ال bateau ديالهم الصغير. زورو قال له مالك؟ قال له ولا كنخمم. قال له زورو حتى انا بحالي بحالك، بجوجنا كنخممو. طارت القبعة ديال لوفي بعيد، طارت البعيد. لوفي تفكر شانكس اللي عطاه القبعة. القبعة بقات كطير بعيد، بقاو تابعين لوفي، في الاخر شدها شانكس. كتبدا القصة ديالنا مع شانكس وصحابو، كانوا دايرين واحد الحفلة، كيضحكو، كيشربو، كلشي ناشط. لوفي كان هو وشانكس جالسين كيشربو. قال له لوفي بغيت نولي قرصان بحالكم. قال له انت قد قد ولدي باغي تولي قرصان؟ قال له كي درتي ليها؟ لو لوفي بغى يغوت ويبكي، ولكن عطاه شانكس عصير ديال الليمون، شربو، كلشي بدا يضحك، يقول البرهوش باقي كيشرب عصير الليمون ويولي قرصان، كي دار ليه؟ دخل قد عليهم واحد الواحد، دفع الباب تطاح الارض، كلشي سكت. لوفي بقى كيطل فيه، جا ذاك الباب عفط عليه برجليه هرسو. جا حدا شانكس، قال لي ارى لينا ما ناكلو، حنا عبار سابع، حنا دايزين من هنايا. السرباية قالت لهم ما بقاتش عندنا الماكلة. شانكس قال له اجي كل معانا، ما كاين مشكل، اجي جلس. هرس قرعة ديال العصير ليمون. طاقم ديال شانكس بقى كيطل فيه. قالوا شانكس ما كاين مشكل، حنا نمسحوها. هبط شانكس كيمسح في عصير الليمون، الاخر كيتنمر عليه، كيضرب، كيدفع فيه. لوفي تعصب، طلع له الدم. عصير الليمون تكب كله على خونا. كلشي بدا يضحك، الطاقم ديال كله بدا يضحك، تا هو بدا يضحك معاهم. لوفي تعصب حقاش ما دافعش على راسو. كلشي ولا كيطرف لوفي حقاش ولا كيتعصب بزاف. شانكس قال له ما كاين مشكل، واخا يضربني ما يضربكش. لوفي بانت الحلوة ديال لاستيك، قال راه ناكل على الغدايد. بدا ياكل فيها. شانكس قال اش كتاكل؟ هو كياكل، فمو ما قد يهدر. شانكس بدا يجبد في لوفي، طاح الارض، تضرب راسو مع الارض. قال له ويلي كليتي داك الفاكهة ديال لاستيك؟ كلشي تصدم، لوفي تصدم، قالوا دابا ما تعرفش تعوم، كدير ليها؟ في واحد اللقطة كيبان لنا المطعم ديال ختنا كله مقلوب. شي واحد كيبان لنا كيجري، بان لنا بوكادوما. السرباية مشات عند واحد خونا، بوكادوما كان تيضرب لوفي. هذا مشات عند خونا، قالت له اجي معايا. كانوا دوك دايرين حفلة في القهوة نيت غد ليه. لوفي قال لهم ما تبقاوش تعايروا شانكس، هذا طلع له الدم، عافا حاط رجليه على لوفي، كان يجبد السيف ديالو، ولكن جا راس البيضة وديك ختنا والسرباية، قالوا له ما تضربوش. كان يجبد السيف، طلع السيف جبده. بوغادوما كان باغي يصفيها له، ولكن شانكس قال له اش واقع هنايا؟ اش كاين؟ قال له راه لوفي كان باغي يقتله، لوفي كان باغي يقتل لوفي. قال له لا، انا هنايا. هذا قال له بوغادوما كان حاط رجليه على لوفي. شانكس قال له لا، حيد رجليه. كان جاي، ولكن كان يتيري فيه واحد الواحد. كلشي بقى كيطل فيه، ولكن تيرا فيه صاحبو، طيحو KO. كياكل هادو اللي مع ابر سابيل كانوا تما كيطلوا فيه. قالوا له نخليك تعايرني، ولكن ما تعايرش صاحبي. لوفي تصدم، عيني خرجت من بلاصتو. لا، بوغادوما كان كيضحك. قال لهم هجموا عليه. كان يهجموا عليه هاد بو قرطاس، كان يسير عليهم، كان يضربهم بالفرد، يضربهم بالفرد ديالو، طيحهم كلهم، السيوفة ديالهم طاروا للسما. بوغادوما تصدم، بقى حال فمو، خاف لا تا هو يديرو. كان يتيري فيه، ولكن لوفي هز لوفي. كان باغي يهجم على خونا، ولكن قالوا شانكس ما تقدش علينا. غبر، دار طقس، بقى طاق، ما بقاش هنايا، كان هنا. شانكس تصدم. هاد خونا قال لهم ما تخافش، دابا نجيبوه. كان هذا يلوح بوغادوما، كان يلوح لوفي البحر حقاش ما كيعرفش يعوم، وكان يلوحو. في الاخر لاحو على راسو، والدري كيبكي، اش دار لك مسكين؟ من لاحو ما كيعرفش يعوم، كيبقى كيتفركر بوحدو. هذا كان كيركر مول قادومه. طلع من وراه واحد الوحش خضر داير كيلقاش، ما عرفنا قرش ما عرفنا حنس. في الاخر كلا، كان جاي ياكل لوفي، كان حال فمو، كان تيتململ، وفي الدقيقة 90 جا شانكس ضربو، ولكن الدري كان كيبكي لوفي. شانكس طل فيه واحد الطلة، ديك الساعة غبر، ولكن غبر. ولكن لوفي كان تيبكي ديك الساعة. قال لهم علاش تبكي مالك؟ شاف يدين ديال شانكس تقطعات له بسببه، ناض كيبكي داك خونا لوفي. كتبان لنا الجزيرة، كان طاقم ديال شانكس الشعر الاحمر كانوا كيجمعوا رحيلهم، صافي كانوا غادين بحالهم. لوفي كانوا بغا يمشي معاهم ولكن ما خلاش شانكس، قالوا له لا ما تمشيش معانا حقاش انت باقي صغير، ولكن بقى حلفهم وهادو كانوا معاه تمايا. في الاخر شانكس بغى يعطي طربوش لوفي، حيدو من راسو، كان يعطيه لوفي، في الاخر عطاه له. لوفي ناض يبكي. الطاقم ديال شانكس كانوا غادين بحالهم، كلشي كيسلم على بعضياتو. شانكس طل في لوفي قال له دابا تولي قرصان انا نتامن بك. ديك الساعة رجعوا للعالم الواقع ديالنا ديال لوفي الحقيقة اللي كنا يولي قرصان. كان هو وزورو، قال له شو تفكرتي؟ قال له هذاك اللي عطاني القبعة ديالي، وقال له شكرا على الفكرة. لوفي جا الجوع، بغى يصيد هاد الفرخ اللي داز من الفوق، كان شد الحبل هذاك دار غوما غوما طلع هاد الفرخ، كان يصيد الفرخ ولكن الفرخ اللي صدق مصيدو زورو، بقى كيجدب كيجدب باش يوصل له. شاف هاد خونا اللي طيح نامي، طيحاتهم نامي، قال له عتقنا، قال لهم شدوا في ال bateau، شدوا في ال bateau، طلعوا فيه، كانوا كيدافعوا، كانوا بغاو يجريسيه ولكن هو اللي صدق مجريسيهم. بقاو هما كيجدفوا تما، عرفوا هو صائد القراصنة. وفي زورو كان جالس هما هادو تعصبوا حقاش هما من الطاقم ديال باغي القرصان المهرج. كان واحد القرية كانت تمايا كانت هادية، تجات نامي مولات شعر الليموني كتجري كانوا تابعين هذاك خوتنا، هي كتهرب بشي حاجة في يديها، كانوا تابعينها. كيبان لينا باغي في الخيمة ديالو تماك، شافوا الطاقم ديالو شي حاجة جاية عندهم، قال لهم طيحوها طيحوها. لو شي حاجة نامي وقفات طاحت الارض. هذوك بقاو كيشوفوا في السما، لقاو شي حاجة هابطة عندهم لتحت، كان لوفي هو اللي هابط، ضرب راسو مع الارض، نامي طاحت الارض. هادو اش وقع هنايا؟ اش وقع؟ نامي بقات تما كطل شنو واقع، لقات لوفي كان هابط. قال لهم هذاكم ما تفرجوش في الحلقة الجاية وتفرجوا في الحلقات اللي فاتوا، هذاكم تساو like ومتابعة. يلا بسلامة.